لك شوف هذا الطلي، اذا بكتي وبعتي راح اطقن. ولك بابا مشترك ب500,000، من اقول على 1000 يقوم يبكي. امشي شلعة قلب، امشي امشي وياك. وينك اطلب 500,000؟ ريال مدريد ما دفع ابو مبامبو هيك، بس انت ب 500,000 صدق كذي. تعال شلعة قلبي، تعال اوقف. شنو هذا بابا، طلي؟ لا حصان، بس شنو والله مطيح حظه ولك هذا طلي، والنوب شنو صاعد سعره صار ب 500,000. بالك بابا هاي الايام صايرة حرامية هواي. بابا شنو السالفة؟ هو بعد يومين وراح نذبحه، وبعدين نعزم خوالك وعمامك، وبعدين وينك حرامي يوصل وانا موجود. بابا راح تعزم خالي، وخالي يجيب جهالة كلها، وخوب ابنه هذا عبود يكسر علينا البيت. لا عذراء عيب، خاف يسمعونك خوالك ويزعلون عليك. المهم عذراء تذكرت الطلي جوعان خطيه، طيت بنات خليه ياكل. ولك بابا مشترك ب500,000، من اقول على 1000 يقوم يبكي. اي ابو عبود تسمعني؟ عيني باكر معزومين، جيب الطلي، وقلت لازم اعزم ابو عبود اول واحد، ولا ابلغ وياك ابو احمد هم اعزم خطيه، وابو علي خوي ابو عبود بعد ما اوصيك. ان شاء الله باكر الصبح يمي. لك شوف هذا الطلي، اذا بكتي وبعتي راح اطقه، لازم بالليل اجي ابوقه. يما شوف الحرام قاعد يراقب الطلي على مود يبوقه، خلنا نروح حق البابا قبل ما يبوقه. بابا بابا الطلي يقعد. احترمي نفسك، شيخ وش صاير؟ بابا بابا شفت حرامي بالباب قاعد يراقب الطلي على مود يبوقه، قوم حرسه. ولك وينك حرامي؟ بس انتي بيش خوفه ويتراوالك الحرامي. والله بابا شفته بهذن عيوني راقب بالطلي. عذورة عذورة انشلع قلبي، وقعدت من البارحة وراح يصير الصبح وماك أي حرامي، وأنت تكذبين عليه وأنت خايفة، تسوي روحك خايفة، وينك حرامي؟ عمي منطقتنا أمان، أنا لا حروح أنام، لا كلش تعبت ونعست، وأنت هم نام. يلا امشي لنا. اي هسه فرستي، خل ابوك الطلي ما طوفهم ناموا. ها عذراء اقول لك هذا الطلي طيتيه حشيش لان خطيه كله جوعان. ماكو. وش هذا الطلي ماكو؟ هذا الحرام باقى، راح انا فلوسك يا مسخر. ها بابا مو قلت لك حرام حيبوقه وانت ما سكتت فيه؟ ها بابا قاعد تدق على الطلي؟ لا بابا جاي يدق على الشرطة، بلكي يلزمون الحرامي باقي الطلي. انت تحكي صدق هسه تلقى الطلي صاير تشرب على نومه بصره. ما ادري اقول لك الباب جاي يندق، يمكن ذولا خوالك او عمامك وصلوا والطلي باك، هسه ايش راح نقولهم؟ احنا خوش مسوين طماطم وبيت الجرح ويتفضلون جوا. ها ابو عبود تفضل جوا. كيم شوكو ايش بيك ضايج؟ ابو عبد الله الطلي باقي حرامي، قصدي الطلي اللي عازمك عليه باقي حرامي. يعني هذا الطلي ماكو وانا ما تريقت على اساس اتغدى يمك. يلا احنا رايحين، عم الله عليك. ابو عبد الله ليش رايح؟ اسمع ترى احنا جايين عالطلي ما جايين عليك.